الصراحة بهذه الطريقة هذه كلشي حماق عليه، ما يمكنش شحال كيجي بنين بنين بزاف بواحد الشرموله اللي يا سلام يا سلام. بالنسبة للمكونات ديال الشرموله غنخليهم لكم مكتوبين تحت الفيديو. هنا من بعد ما طحنت كلشي كنشحرها هنايا في زويته بلديه، كنزول شوية من ديك الشرموله اللي غنحتاجو من بعد. هنا كنضيف les champignons مع الزيتون، كنعاود نشحر، ومن بعد هنا كنضيف الشعرية الصينية، كنعاود نشحر مزيان مزيان حتى كتنشف ليا هاد الحشوه هادي. صافي هنا في moule اللي دهنته بشوية ديال الزيت كناخذ السردين اللي déjà هنا نقيتو، كندوزو هكايا بالسميده وكنحطو هكايا كيف ما كتشوفوا معايا. كندير واحد الطبقة في التحت وواحد الطبقة في الجناب، وكنعاود نشرملهم هكايا كيف ما كتشوفوا معايا. وصافي هنا كندير ديك الحشوه في الداخل بهذه الطريقة هذه، وكنعاود نغطيه بالسردين من الفوق، وكناخذ ديك الحشوه اللي بقات ليا كنخلط معاها شوية ديال الزيت البلدية وكندهنها هكايا، كندهن داك السردين من الفوق هكايا، وكندخلهم للفران اللي درتو.